تاع l'ondulation بال lisseur. شوفوا معايا لهنا العمل تاع المتربصة، طبعا هي مبتدئة. لاحظوا انه l'ondulation نقدر نبعد على racine، واش حابة انا نخدم لهنا؟ فقط يتعلموا كيفاش يديروا الاتجاه تاع الشعر من الجهتين، ما نخدموش l'ondulation في اتجاه واحد، يعني من جهة اليسار تكون من الداخل إلى الخارج، ومن جهة اليمين كذلك من الداخل إلى الخارج. قبل ما نخدمو lisseur لازم نديرو un produit اللي يحمينا الشعرة من حرارة ال lisseur. كنت من قبل نعت لكم البنات، كاين des produits اللي نحطوهم قبل ما نخدمو بال lisseur، هادو يحميونا الشعر من الحرارة.